تحاول الرياح الغربية العنيفة أن تدفع بألغوماسو إلى خارج القناة، وللتغلب عليها يحتاج القبطان بيتر للمحافظة على سرعته، ولكن إن مضى نحو المنعطف التالي بسرعة كبيرة فلن تبقى سفينته في القناة ضيقة. إنه اختلاف بسيط بين استخدام المحرك بقوة كافية لإبقاء السفينة في القناة وإبطائها بشكل كاف لتتجاوز المنعطف التالي، وهذا يجعل هذه القناة أكثر تحديا. لقد تجاوزت الطوافة الحمراء ولا يزال أمامي انعطافان حادان لعبورهما. سأرفع قوة المحرك.